خطية هذا النوب محمد ابن خالتي. محمد طلع ب5 وانا طلعت معدل 65. حمودي ابن خالتي انت هم طلعت ناجح، اطلع ب5. لا اي مو انت تمشي وياي طبعا تطلع ناجح، وهو يعني بكل شيء احسن من يمي. اني اطلع معدل 65 بكل شيء احسن من يمي، شلون يطلع ب5؟ 65 انا ما قابل، بس هاي طاقتي. خطيه محمد ضايج كلش ضايج. هاي خطيه محمد، خطيه محمد، خطيه محمد، خطيه محمد، شلون يطلع ب5؟ خطيه محمد اخلاق شلون يطلع ب5؟ حسومي شوف اسمه وشو.